احمد عيد عبد الملك وجاب من هدف الفوز. عبد الله ولا عبد العزيز؟ هنشوف. عبد الله رجب حلوه، ولكن الهاني سليمان والله صح لها وفايق لها الهاني سليمان، وراح لها في المكان المناسب ويمسكها الهاني سليمان. بقول لحضراتكم عمل 3 أسابيع اللي فاتوا على اعلى مستوى مع نادي الاتحاد. عبد العزيز توفيق، لكن عبد الحميد حسن سندها كده وخدها، عملها لمحمد ناجي جده وتصويبه ولكن عامر صدها كده على مرتين، ولو في حد قريب كان هيبقى هو والشبكه. عامر على طول. الاتحاد ده اخطر في الشوط الثاني مفيش كلام. محمود صبحي محمد ناجي جده لعبد الحميد حسن، عبد الحميد لجده تاني، جده محمد ناجي جده ولكن زق كده، زق ايمن سعيد عشان تبقى ضربه حره مباشره لانبي. بدأ جده يتحرك في ال10 دقايق اللي فاتوا، شكل خطوره للاتحاد. 26 دقيقة أصدقائي المشاهدين وتعادل سلبي. بذكر حضراتكم إن عبد الحميد حسن كان ضيع ركلة جزاء للاتحاد، اصطدمت بالعارضة. أيمن سعيد على طول في اتجاه ديفوني بيسندها لأحمد رؤوف وعايز يعدي كده، ولكن الهاني سليمان على طول ماسكها. الهاني سليمان ايد ورجل أمامية في اتجاه مانو، على طول طلعها. هنشوف لسه كوره، لسه عبد العزيز توفيق، لكن اخدها محمود صبحي وعايز يعدي، ولكن عملوا كده كوبري مانو وخد ضربه حره مباشره. محمود صبحي عمل له احتجاز كده مانو، لو عدى كده كان هيبقى مشكله طبعا، كان هيروح منه لعامر. الاتحاد افضل في الشوط الثاني. محمود صبحي اتحرك، محمد ناجي جده اتحرك على طول. فرج شلبي ولكن قاطع ايمن عبد العزيز توفيق، لكن طولت منه فرج شلبي وزق على طول جنبها الكابتن ياسر عبد الرؤوف. والاتحاد قرب يا اصدقائي المشاهدين كده. رضا متولي الكابتن طه بصري ارى كده ان فريق الاتحاد قرب، قال لك اعزز الهجوم برضا متولي. كان في تشكيله منتخبنا في كاس العالم بالامارات 2003 رضا متولي، وكان صاحب هدف في مرمى الارجنتين. فرج شلبي هنشوف فرج بيظبط الحيطه كابتن ياسر، بيرجعهم ال10 ياردات. فرج عملها حلوه من فرج شلبي، والله حلوه. لو في الشبكه لو بين ال3 خشبات مش هتعمل لها حاجه يا عامر. هو عمل التراي عليها او المحاوله، ولكن لو في ال3 خشبات مش هتتشاف الا في الجون. على طول في اتجاه اسامه رجب. الاتحاد اخطر، الاتحاد يبحث عن الهدف الاول. اسلام لاحمد المحمدي، احمد ومحمود شاكر، عامل جيم حلو برضو محمود شاكر مع احمد المحمدي. محمد ابراهيم لديفوني، ما طلعهاش ترجع تروح لاحمد زغلول، لكن اسلام عوض مغطي ومحمد ابراهيم، وعدى حلو قوي فرج شلبي. ده محمود شاكر عفوا محمود عدى والله، مشيت معاه محمود شاكر لمحمود صبحي، فتح حلو قوي لفرج شلبي. فرج من ناحيه اليمين، فرج عايز يعدي ولكن زقه كده من فرج شلبي لعبد الله رجب، تبقى فاول معاكس على طول، تبقى ضربه حره غير مباشره لانبي.
ومحمد ناجي جده هيطلع وهينزل مكانه رضا متولي. بقول لحضراتكم اللياقه البدنيه ما اسعفتش محمد ناجي جده من اللاعبين المميزين. وعادل مصطفى ايضا من انبي. هنشوف عادل مصطفى يكون مكان مين. ممكن يكون عبد العزيز توفيق. هنشوف. احمد المحمدي. عادل مصطفى ينزل مكان احمد المحمدي. يبقى كابتن طه بصري بيدعم كده الهجوم. نزل رضا متولي في محاولة لتنشيط الهجوم مكان محمد ناجي جده. وكابتن انور سلامة بيحاول امتلاك زمام وسط الملعب. نزل عادل مصطفى لاعب مميز جدا من ناشئي النادي الاهلي. انتقل منه لنادي اسمنت السويس ومنه لانبي. عمل السيزون الثاني مع انبي الموسم الماضي بطريقة مميزة. عادل مصطفى وفاول لمحمود صبحي. شاط رجله كده احمد رؤوف. 31 دقيقة من الشوط الثاني والتعادل السلبي حتى الآن. أحمد زغلول ولكن ترجع لعادل مصطفى. أول لمسة لعادل. عادل لعبد العزيز. عادل مصطفى جوكر. عادل مصطفى مفيش كلام. لديفوني ولكن أحمد بكري. أيمن سعيد شمر كده كم على طريقة لاعبي الباسكت. اسلام عوض لعبد الله رجب. عبد الله عايز ياخدها كده من احمد حسام.